عن الحسن قال: كان رجل، اسمعوا لهذه القصة، اسمعوا لها جيدا. قال: كان رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم من الأنصار يكنى بأبي معلق، وكان تاجرا يتجر بماله وبمال غيره، يضرب به في الآفاق، وكان ناسكا ورعا. فخرج مرة فلقيه لص مقنع بالسلاح. قال له ذلك اللص: ضع ما معك فإني قاتلك. قال: ما تريد من دمي؟ خذ المال. قال: أما المال فهو لي ولا أريد إلا دمك. قال: إذن اتركني أصلي 4 ركعات، إنها الصلاة يا عباد الله. قال: اتركني أصلي 4 ركعات. قال: صلي ما بدا لك. يقول: ثم صلى 4 ركعات، فكان من دعائه في آخر سجوده أنه قال: يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد، أسألك بعزك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك، أن تكفيني شر هذا اللص. يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني. فإذا هو بفارس قد أقبل بيده حربة، قد وضعها بين أذني فرسه، فلما بصر به اللص أقبل نحوه فطعنه فقتله، ثم أقبل إلي قال لي: قم. فيقول: قمت. فقلت: من أنت بأبي وأمي؟ فقد أغاثني الله بك اليوم. فقال: أنا ملك من أهل السماء الرابعة. يقول: أنا ملك من أهل السماء الرابعة، دعوت بدعائك الأول وسمعت لأبواب السماء قعقعة. لا إله إلا الله. يقول: دعوت بدعائك الأول فسمعت لأبواب السماء قعقعة، ثم دعوت بدعائك الثاني فسمعت لأهل السماء ضجة، ثم دعوت بدعائك الثالث فقيل لي: دعاء مكروب، فسألت الله أن يوليني قتله. اسمعوا يا أهل الحاجات، اسمع يا مكروب، اسمع يا مهموم، اسمع يا مظلوم. قال الحسن: فمن توضأ وصلى 4 ركعات ودعا بهذا الدعاء استجيب له، مكروبا كان أو غير مكروب. سبحان من إذا دعاه الغريق نجاه، ومن إذا دعاه الغائب رده، وإذا دعاه المبتلى عافاه، وإذا دعاه المظلوم نصره، وإذا دعاه الضال هداه، والمريض إذا دعاه شفاه، والمكروب إذا دعاه فرج عنه ما أتاه. ليتنا ندعو الله كثيرا، ليت ضعفنا يتصل بقوته وفقرنا غرباء ولغير الله لا نحمل جباه، غرباء وارتضيناها شعارا في الحياة، غرباء ولغير الله لا نحمل جباه، غرباء وارتضيناها شعارا للحياة. إن تسل عنها فإنا لا نبالي بالطغاة، نحن جند الله.